بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سأتكلم بإذن الله في هذه الدقائق البسيطة عن بعض أحكام الشتاء، لأن أحكام الشتاء واسعة ولن نستطيع الإلمام بها في وقت قصير. فنبدأ فنقول أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر حديثا أن النار اشتكت إلى ربها من أن بعضها يأكل بعضا، فأذن لها بنفسين، نفس في الصيف ونفس في الشتاء. وذكر في الحديث أنه أشد ما تجدون في الصيف من الحر، وأشد ما تجدون في الشتاء من الزمهرير أي البرد. ولو نظرنا إلى أحكام الشتاء ورد فيها أحاديث كثيرة تدل على أفضلية استغلال مثل هذه الأوقات. فالنبي صلى الله عليه وسلم تكلم عن إسباغ الوضوء فقال: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا؟ الحديث طويل، ثم ذكر منها وإسباغ الوضوء على المكاره. وإسباغ الوضوء عندما يجتمع برد الماء وبرد الجو، فهنا ينطبق هذا الحديث. ولو نظرنا لوقتنا الحاضر وجدنا ولله الحمد والمنة الإنسان في بيته يجد ما يسخن به الماء ويسخن به الجو ويلبس ما يسخن به الجسد، فهذه من نعم الله عز وجل علينا، فيجب علينا الشكر لهذه النعم وتدبرها، فبالشكر تدوم النعم. ولو نظرنا إلى إخواننا في بعض البلدان وجدناهم لا يجدون ما يلبسون، ولا يجدون ما يتدفؤون به، ولا يجدون ما يتوضؤون به أو يسخنون به الماء، فنسأل الله سبحانه وتعالى يفرج عنا وعنهم، وأن يكشف ما بهم، وأن ييسر لنا ولهم جميعا. في المشقة، في قاعدة في الشريعة تقول أن المشقة تجلب التيسير، فالنبي صلى الله عليه وسلم شرع لنا ورخص لنا حكم المسح على الخفين. فوجدنا أن الأحاديث والأدلة تدل على الخفين وهي المصنوعة من الجلد، ولكن القياس قاسوا الصحابة والسلف قاسوا الجوارب على الخفاف، وتعلمون أن أحكامها مستفيضة وكثيرة وطويلة، لكن نكتفي من القلادة ما أحاط بالعنق، فنقول يجب على المسلم أن يلبسها على طهارة، وأن تكون هي طاهرة بنفسها، وأن تكون في مدة المسح 72 ساعة للمسافر و24 ساعة للمقيم، وأن تكون ساترة لمكان الفرض، ويتجنب بعض الأخطاء التي يقع فيها بعض الناس من لبس القصير تحت الكعبين ثم يمسح عليها، فهذه قد توجب بطلان الصلاة وإعادة الصلاة، وهذه أمور آثارها عظيمة، وهي بطلان صلاة أو بطلان طهارة، فيجب الاحتراز في مثل هذه الأمور والانتباه لها. الأمر الآخر جمع الصلوات، فالنبي صلى الله عليه وسلم لم يرد عنه في المدينة، وتعلمون أن المدينة من أشد المدن أو الأماكن أو المناطق برودة، ومع هذا لم يرد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه جمع صلاتين من أجل البرد، ولكنه إذا نزل المطر وكان المطر غزيرا يبل الثياب فأكثر أو يورث الوحل، فهذا شرع فيه التخفيف على الناس، ويقال صلوا في رحالكم، أو إذا حضر الإمام إلى المسجد والجماعة معه فيصلوا الصلاتين، وخاصة يتأكدوا في حقها المغرب والعشاء، واختلف في الظهر والعصر أحكام كثيرة ليس هنا مجال التفصيل فيها. ولكن الشاهد أو المناسبة أنه لا يجمع من أجل البرد فقط، وإنما إذا اشتبك معه ثلوج متساقطة أو مطر شديد فهذا يأخذ حكم الجمع بين الصلاتين. فالشتاء يستغله المسلم في طاعة الله عز وجل. ولو نظرنا إلى الصيف والشتاء وجدناها تؤخذ من عمر المسلم أو من عمر الإنسان، فمجرد ذهاب الصيف أو الحر ويأتي بعده برد ثم يأتي بعده حر وهكذا، هذه أعمار الناس، أعمار المسلم بين حر وبرد، فيستغلها الإنسان في طاعة الله، فيصبر على اللأواء والحر الشديد في الصيف، ويصبر على البرد وإسباغ الوضوء على المكاره كما تقدم، ويستغل قيام الليل في طول الليل وصيام النهار في قصر النهار، وهكذا. يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، ويجعلنا وإياكم من المسابقين إلى الخيرات، ويجعلنا وإياكم ممن إذا سمع القول اتبع أحسنه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.